أكيد شفت مباراة مصر والأرجنتين الأخيرة، واللي بيأكد لك إن مش كل هزيمة وراها فشل. يا مساء الفل عليكم، معاكم هند مراد وانتوا بتسمعوا بودكاست خطوة وصل. قبل ما أبدأ حلقة النهاردة أنا عايزة أقول حاجة، يعني أنا حد أصلا آخر حد ممكن تتخيل ويجي في بالك اللي أنا أكون مهتمية بالكورة خالص، يعني ولا من بعيد، ولا بعرف حتى أسامي بتوع الكورة إيه، غير طبعا محمد صلاح والأسامي المعروفة يعني، والناس القديمة بقى شوبير وإمام والناس دول. يعني يمكن شوية كانت علاقتي بيهم لأن والدي كان محب، الله يرحمه، كان محب جدا للكورة يعني. لكن انا زي اي حد عادي في حاله يعني، ولا ليا دعوه بالكوره ولا بفهم فيها. بس طبعا اول ما بيبقى الحاجه خاصه بمصر فده غصب عني، فبتفرج زي كل الناس يعني، بندمج وبدخل في المود وعالم مصر بيكون في ايدي وبنفعل، مع اني انا مش فاهمه اي حاجه، ولا فاهمه يعني ايه بلن ولا فاول ولا الكلام اللي بيتقال ده كله، خالص خالص بعيدا عني تماما يعني. بس اللي لفت نظري في المباراه بتاعت مصر والارجنتين، بجد انا اتضايقت يعني، واكيد كلنا كل مصر اتضايقت يعني مجهود جبار، حد كسر حواجز الخوف من بطل بيهز العالم، ان هو اقوى حد في الكوره ميسي، مع اني معرفش برضو ايه، بس انا فاهمه وقريت شويه كتير عليه ان هو حد جامد واجمد حد، وبشوفه في الاعلانات وبتاع، بما اني في التسويق فبشوف الناس بتدفع له قد ايه وبتاع، وبيجيبوه ان ده حد مشهور ومكسر الدنيا وكده. بس احنا كسرنا هيبة بطل عالمي. فاحنا كنا عاملين لحد اخر ربع ساعة، عاملين تقريبا جبنا فيهم 3-0، وفي كورة ما اتحسبتش فبقوا 2. فحاجات غريبة كده حصلت في المباراة. بس اللي لفت نظري ان الناس فعلا كانت بتلعب very professional، الناس بذلت جهد فظيع، مجهود يقدر ويحترم. ولكن يعني احنا شفنا ان الحكم ما كانش ألطف حاجة، يعني جه في الاخر كده حصلت شوية حاجات ومشاكل. بس المباراة نفسها لمست فينا حاجة، تحس ان هو احساس صعب كده يعني. انا خلاص انا عند الفوز وشايفه وكل حاجه، واجي قبلها، قبل ما خلاص بقى الناس هتحتلف في البيا وهيسليبريت وهرجع بلدي وانا رافع راسي وفخر بقى ان انا اول مره مصر هتبقى في كاس العالم، وصلت للرقم ده وحاجات كده. فانت شايف الفوز وخلاص، الخساره دي مش جايه في بالك اصلا. بس بقى الشوك اللي انت خدتها ان انت بتخسر. ف وانت بتخسر، يعني دي حاجة اكيد انت لمستها نفسك جواك، يعني هزت مشاعر جواك وجوانا كلنا، ان انت بقيت حد فاشل بعد ما كنت فوق وبتبوم وطالع والناس ومستني الدنيا وبتاع. لا، انت كده انت بتفشل. فكأن كل واحد فينا شاف نفسه في المراية وهو بيتهزم، وان دي حاجه لمستنا قوي يعني، وحاجه جرحتنا قوي، اللي انت بعد ما كنت ناجح اللي انت بتفشل. وعلى الرغم ان هي انا بشوفها ان هي التعامل مع الفشل ده حاجه عاديه جدا، هي بتجرح يعني وبتضايق يعني. بس بتحس ان انت، هو انا علشان انجح لازم افشل؟ على فكره، انت عشان تنجح لازم تفشل. ولو انت بتعمل حاجة ونجحت فيها على طول، صدقني ده مامتك داعيالك مليون في المية وحاجات تانية طبعا جنبها. بس محدش بيعمل كده يعني، محدش بيجرب حاجة ينجح فيها على طول كده، ما كانش حد غلب يعني. في ناس بتيجي معاها كده بايلك يعني، وفي طبعا ناس بتمشي بالواسطة وناس بتمشي بالحاجات دي. بس احساس صعب، اللي هو احساس اللي انت تقعد علشان توصل لحاجة والهدف معين في دماغك، وعشان تطلع سلم تقعد ترجع تاني لأول خطوة. زي فاكرين اللعبة بتاعت زمان، لعبة السلم والتعبان؟ أنا قديمة شوية معلش، بس كان في لعبة عندنا كده اسمها السلم والتعبان، الجيل الجديد مش عارفة عارفها ولا لا. بس كان بتجيب زي زهر كده بترميه، يطلع لك رقم، الرقم انت بقى وحظك يعني، فجالك يا اما تطلع سلم يا اما بيجيلك راس تعبان تنزل زي مكان ما ابتديت. كانت بتبقى مؤسفة جدا، خاصة وانت فوق خالص
ويجيلك التعبان وانت خلاص قربت اللي انت خلاص هتبقى بتكسب الدور اللي انت بتلعبه، وتروح جاي نازل فجأة. السحبة دي، النزلة دي بتبقى صعبة على اي حد، وخاصة بقى مش في لعبة، خاصة انت بتتكلم في شغل وفي حياة خاصة. يعني كتير كتير اكيد قبلوا الموضوع ده، بتبقى فوق جدا وبتلاقي نفسك انت نزلت وما بتبقاش عارف ده ايه. يعني هو ده سوء حظ؟ هو انا يعني انا عملت حاجة غلط؟ طب هو في ايه؟ انا هحكي لكم حكاية يمكن تعرفوا انا قصدي ايه من الحكاية دي. بس هتعرفوا ان واحد انا معجبة بقصة حياته جدا، اتفقت او اختلفت معايا، بس هو حد ناجح وحد من اغنى اغنياء الصين والعالم، يعني يعد من اغنياء العالم. ثروته تقريبا 25 مليار دولار، معرفش دول كام مصري، مش بيتعدوا بالمصري بصراحة. بس واحد مبهر يعني لو حد سمع على واكيد كلكم شفتوه، يعني الناس خاصة اللي بتشتغل فاكيد عارفة الاسم ده. علي بابا دي بلاتفورم تريدنج، يعني بلاتفورم بيتباع عليها كل حاجة تقريبا. المؤسس بتاعها هو واحد اسمه جاك ما. هنا بقى انا هحكي لكم الفشل على اصوله. يعني واحد تقريبا حصل له فشل اكتر من نجاحاته. يعني اول حاجه فشل في دراسته، ليترلي ده فشل في دراسته، ده بجد. يعني من اول وهو في الابتدائيه سقط مرتين تقريبا، في الاعداديه 3 مرات، في الجامعه يعني في امتحان القبول بتاع الجامعه سقط مرتين. يعني مفيش حد بيحصل معاه كده يعني. فهو تقريبا الفشل معمول علشانه. بس هل هو بييأس؟ لا، هو ما يأس يعني. هو طبعا ما يأس وقدم تاني في الجامعة، بس اتقبل المرة دي في معهد تقريبا معهد معلمين في المدينة بتاعته. هم كانوا بيعتبروه ان هو أسوأ معهد موجود في بانجتشو، المدينة اللي كان عايش فيها. اتخرج من المعهد، ابتدى كمان الفشل بقى بيحوم حواليه اكتر واكتر. فاترفض حوالي في 30 وظيفة، كل وظيفة مختلفة عن التانية، هو اترفض منهم كلهم. لما كمان الكي اف سي فتحت فرع في المدينة بتاعته، تقريبا اتقدم 24 شخص عشان الوظيفة، من ضمنهم هو طبعا. اتقبل 23 شخص وهو الشخص الوحيد اللي اترفض. فقال لك بقى انا هسيب خالص بقى الشغل الطبيعي وهسيب الدنيا كلها، وهروح اشتغل بقى الشغلانات اللي هم المفروض ان هو في الدول الاشين يعني اي حد بينفع يبقى ضابط شرطه. يعني ما لهاش حاجات معينه، حتى ما بياخدوش فيها درجات قبول معينه او حتى وظائف جسديه معينه. هم ما شاء الله كلهم هناك يعني فملهاش اي ريستريكشنز عشان انت تتقبل. فهو راح اصلا مع 4 عشان يدخل بقى الشرطة ويلتحق بحاجة بعيدا خالص عن الوظائف العادية. ال4 هم اتقبلوا وهو برضو اترفض في سلك الشرطة اللي هو كان مقدم. بس على الرغم من اللي كان كل اللي بيحصل له ده كان حد معافر جدا يعني، وعنده حب للمعرفة بطريقة يعني. على رغم كل الفشل ده، المفروض ان هو واحد يبقى يائس ومش عايز يعرف حاجة وحياته هتتقفل. يعني تخيل انت مثلا بتروح تقدم في شغل، بتعمل انترفيو مرة وتلاقي بقى ان حد ناس مثلا ايه يعني ما كلمكش او كده، بتقول لا خلاص انا مش هقدم في شغل تاني، وبتقفل وترجع بقى تلعب ولا تتفرج على المسلسلات التركي اللي بتتفرج عليها، ولا انت تفضلي قاعده في البيت ما تروحيش حتى تطوري من نفسك، تقولي انا هطور من نفسي ليه؟ ما انا بترفض في الانترفيوز ده عشان مره اترفضت او مره اترفضتي. تخيل بقى كم الرفض اللي قبله. بس قصادها ما كانش بييأس ولا كان بيبقى ما عندوش حب للتعلم يعني، وهو شغف كمان للتعلم. يعني حتى كان بيقول ان هو بيقعد تقريبا كل يوم لمدة 9 سنين عشان يتعلم الانجليش. كان في عنده زي اوتيل، بس كان بيبقى فيه سياح كتير اجانب، كان على طول بيروح الاوتيل ده يوميا مشي عشان يقعد يتكلم مع السياح اللي هناك ويعرف يطور من اللغة بتاعته كل يوم. فاللي عايزة أقوله لك من قصة حياة جاك ما، مش هطول عليك طبعا واسرد القصة كلها، بس اللي عايزة أقوله لك إن المحاولات للوصول للنجاح اللي الناس اللي شايفاك بتسميها فشل، دي مش فشل. بالعكس يعني دي حاجة، دي خطوة انت بتاخدها علشان تحقق هدفك. فاللي انت خطوتك كانت سهلة، ده توفيق من ربنا.
وممكن بيبقى فيه حظ شوية، بس أنا بشوف إن ربنا يعني بيدي كل واحد على قد سعيه. يعني انت بتسعى وانت بتجتهد وانت بتحاول حتى لو مفيش نتيجة دلوقتي، بس تأكد ان سعيك ده مش هيروح في الهوا، مش هيروح هباء، هيبقى حتى انت بتتعلم من وراه حاجة جديدة. يمكن انا قلت لكم قبل كده في ناس بتيأس مثلا ان هي تحاول تدور على شغل، يقول لك لا اصل كل ما ادخل انترفيو فبيرفضوني، فانا مش داخل انترفيو تاني، فانا مش هشغل دماغي ومش هدور على شغل تاني عشان هعمل انترفيو ومش هيقبلوني. لكن ليه انت ما تبصلهاش من ناحيه بوزيتيف؟ انا اشوف انا اتكلمت ازاي في الانترفيو، احاول اصلح من نفسي في الانترفيو اللي بعد كده، اسال حتى احاول اخد الفيدباك من الحد اللي بيعمل لي انترفيو، واشوف طب هو انا غلطت في ايه، طب هو انا المفروض اعمل ايه. فهتلاقي نفسك انت حتى بيحصل لك اوبتمايزيشن وبتتحسن في كل مره بتعمل فيها انترفيو، لحد ما ان شاء الله يعني تقبل وتاخد شغلانه وتحصل على وظيفة كويسة من اللي انت بتحلم بيها. بس مش اللي هو خلاص انا دخلت انترفيو فلا ده شركات غلسة، ده الناس اللي بيعملوا لي انترفيو مش كويسين، ده انا مش هلاقي شغل خالص، ده مش عارفة ايه، وابتدي بقى اعيب في البلد واعيب في مش عارفة ايه. وهو العيب مني انا اللي انا مش بتعلم من اخطائي. لما انا بقول لك واحد قصة حياته، أكيد أنت ما قدمتش على 50 وظيفة واترفضت، أنت لسه بتقدم على وظيفة ولا 2. أكيد أنت ما رحتش تقدم في حاجة شغلانة كل الناس توافق عليهم إلا أنت. فخلي قصة حياة الناس دي قدامك. هو مش أحسن منك في حاجة، هو مش سوبر هيومن يعني، لأ هو انسان زيه وزيك يعني. لكن الميزه اللي هي بتبقى فيه ان هو بيعافر ومثابر وبيصبر كمان على فشله، وعايز يتعلم وعنده شغف للتعلم وعنده حب للي هو يستفيد بخبره بياخدها حتى من اللي هي من الفشل. فده اللي بيفرق اللي هو الحد اللي عايز يكمل والحد اللي مش عايز يكمل. والمباراة بتاعت مصر كمان بتوضح ان احنا كشعب او حتى في الوطن العربي احنا عندنا كونسبت كده: انت لازم تنجح، انت تذاكر علشان تنجح عشان تتخرج تشتغل في الوظيفة الحكومة في اللي مش عارفة ايه. فانت ولازم تنجح، ولازم كل خطوة تبقى مقدر لك فيها النجاح، ما ينفعش تفشل. ده مش كونسبت احنا بنتقبله للأسف في الوطن العربي، وان الغلط اصلا ممنوع. يعني انت هتذاكر وهديك دروس خصوصيه ومش عارفه ايه، مش هتجيب الفول مارك، لا ده اصلا ما تجيش في دماغك، ده ما تفكرش كده. واصلا اللي انت لو وقعت مره خلاص مش هينفع تقوم تاني. ده تفكير للاسف معظمنا بيولدوا حتى لاولاده الصغيرين، بيديهولهم من غير ما يشعر ان دي حاجه مش صح. على فكره الفشل ده وارد في الحياه، ده كل الناس لازم تعدي عليه، ده حاجة عادية جدا. انت نفسك اكيد فشلت في حاجة. لما انت بتعلم ابنك اللي انت دايما تبقى ناجح، انت لو بصيت في حياتك وانت قدوة المفروض اللي هو يتعلم منك، هتلاقي نفسك فشلت. فالفشل ده جزء من النجاح على فكرة. مفيش حد بيصحى بيعمل حاجة بينجح 100%، ده استحالة يعني. ولو رجعنا لمباراة مصر والأرجنتين تاني، انت لو أخدت بالك ان كان الهزيمة او اللي احنا ما أخدناش او ما تأهلناش للدور اللي بعد كده في مباراة كأس العالم، مش عشان ان احنا فاشلين، لا عشان ظلم حصل. وده على فكرة وارد جدا يحصل في حياتك، يعني اللي انت تبقى فاشل بس مش عشان انت فاشل. يعني ممكن انت تبقى في بيئة عمل توكسيك، زمايلك اللي حواليك ناس متنمرين، ناس مش عايزينك تنجح على طول، العصافير بقى والاسفين اللي شغالة في الشغل عمالين مش مصدقين ان في حد فعلا ممكن يبقى في حاله، وممكن يكون بيشتغل ومركز في شغله، ممكن يكون عايز ينجح، ممكن يكون حتى عنده ظروف هو بيعول أسرته فهو مركز بس في شغله. هم مش مصدقين كده، هم عايزين دايما الناس فاشلة زيهم. فممكن من كتر ما هم بيعملوا حاجات مش كويسة ممكن انت تمشي من الشغل وتسيب الشغل نتيجة ظلم انت شفته في بيئة العمل دي. فبيحصل ايه؟ ممكن انت تحبط. بس هنا لا، انا يعني يمكن ظروف حصلت لي انا شخصيا، يعني في شغل كتير شفته يعني، وحصل موقف كده ان انا ممكن كنت اسيب الشغل لناس انا دايما
ببقى بشتغل ودايما في حالي وقافله على نفسي مكتبي، والاقي ناس عماله بقى اللي هي الجوزبس ويخشوا في حوارات وبتاع. انا مش بتاعت كده. فبحس ان هو لا، الشغل ابتدى بقى بيخنقني، بقى عامل عليا عبء، بقى مش حاسه ان ده المكان الصح اللي انا المفروض اكون موجوده فيه. فكتير كنت بسيب اماكن شغل، بس ده ما كانش بيوقفني عن كونسبت الشغل نفسه. لأ بالعكس، كنت باستفيد من كل موقف أنا باخده من بيئة عمل مش لطيفة أنا كنت فيها، إن أنا باتعلم أبقى أقوى، باتعلم إزاي أصُد حد ما دام هو ما اتكسفش إن هو يأذيني، أنا كمان ما اتكسفش إن أنا أصُده وإن أنا أكسفه، وإن أنا مش going with the flow، وإن أنا أمشي مع التيار، إن حد عايز يتنمر عليَّ، إن حد بيتريق عليَّ في شغلي، إن حد مش عايزني ناجحة، إن حد بيكعبلني، الكلام ده كله بقيت مع باي تايم يعني بتاخد اكسبيرينس، تبقى اكسبرت ان انت ازاي تتعامل مع سيتويشنز زي كده، ازاي ان انت لو اتحطيت وسط ناس والناس كلها عايزاك تقع وانت بتقوم وبتنفض وبتنجح. دي اكتر حاجة بتضايقهم على فكرة. فمش كل فشل حتى ناتج عن ظلم انا استسلم له، لا بالعكس، ده انا اقاوم اكتر عشان ما فرحش الناس اللي هي نفسها تشوفني اللي انا واقع، اللي انا فاشل، اللي انا حياتي وحشة، اللي انا ظروفي وحشة وانا مش عارفه اقوم. بالعكس، لا ده انا ابقى قوي واللي انا انجح. دي حاجه بتضايقهم جدا على فكره. فاللي انا عايزه اقوله لك من حلقه النهارده انك ما تستسلمش، انك علشان انت النهارده قاعد في البيت، طب ما تعمل اعمل حاجه، اتعلم حاجه وخبره جديده اكتسبها. مادام انت قاعد يعني خد ان حتى اوعادك من الشغل، واللي انت مش لاقي شغل في الوقت الحالي خدها فرصه. يعني عدت عليا كتير اوقات ما بين الشغل والتاني، التنقل ما بين الشغل والتاني، اللي انا كنت باخدها فرصه، اخد كورس انا حباه، اشوف حاجات اونلاين واتعلم مهارات ما كانتش موجوده عندي، واكتسب حاجه تعلي السي في بتاعتي. فطول ما انا قاعد حاطط ايدي على خدي وتقبلت الفشل، طول ما انا هفضل مكاني مش هتغير، ومش هغير كونسبت الفشل. زي ما انا حكيت لكم في الاول على القصه بتاعت جاك ما، وقد ايه هي ملهمه، وقد ايه انا معجبه جدا بيه وبقصه حياته، وان انسان ما كانش بيعمل حاجه في حياته بصراحه غير ان هو بيفشل، بس هو قدر يقوم قدر كمان ان هو يبقى اغنى اغنياء العالم. انت متخيل يعني ايه 25 مليار؟ ما شاء الله، يعني ربنا يزيده في خير طبعا. 25 مليار دولار، ده قيمة ثروته من واحد ان هو تقريبا معدم. هو مش احسن منك في حاجة على فكرة، انت كمان على فكرة تقدر. انت كمان الفشل بتاعك ده ما تبصلوش ان هو خلاص دي نهاية الدنيا. انا مش عارف مثلا اتخرجت من حاجة معينة، وعلى فكرة انا كنت بشتغل في شغل وكنت على بوزيشن مدير تسويق، وكانت تحتي كذا حد على فكرة، مش حد واحد، عامل كارير شيفت من دكتور. يعني كان حد دكتور بشري، كان حد دكتور صيدلي، وكانوا بيشتغلوا معايا في التيم جرافيك ديزاينرز وبيشتغلوا موشن جرافيك. فهم حسوا ان هو لا بلوكد خلاص، انا مش حابب مهنة الطب، انا مش عايز. اهلي بقى دخلوها علشان اهلهم اجبروهم، او هم عشان كان مجموعهم عالي وشايفين ان دي احسن كلية تناسب مجموعهم. ازاي انا هضيع المجموع ده واروح اي كلية عادية بتاعت الناس العاديين من وجهة نظرهم وقتها؟ فابتدوا يدخلوا في حاجة مش لاقيين نفسهم فيها. فمش عيب ان انا اعمل كارير شيفت واروح حتة تانية. فكل حاجة ليها حل، بس انت لازم تبقى عارف هدفك الاساسي ايه. انا عايز ايه من وجودي في الدنيا؟ انا عايز اعمل ايه في حياتي؟ انا عايز اوصل لفين في حياتي؟ اكيد كل حد لو حتى حط هدف صغير وابتدى يشتغل عليه، اكيد باذن الله اكيد هيحققه. وكمان عايزة أقول لك حاجة، يعني بشوف ناس كتير اللي هي مثلا عندها حاجة و50 سنة، ربنا يا رب يدي لكل الناس الصحة وطولة العمر، بس حاجة و50 سنة ده بره على فكرة عادي جدا. يعني ده سن شباب جدا بره. يعني عنده 60 سنة، واحدة عندها 60 سنة جوزت وولادها أو بناتها، أو حتى لسه ما اتجوزتش، عادي خالص يعني. بس ما كانتش مثلا حصلت لها ظروف، ما كانتش حياتها ألطف حاجة، ما حققتش التعليم اللي هي عايزاه، ما
عملتش الحاجات اللي كانت بتحلم بيها. فكل ده هي بتشوفه باريرز. بس انا عايزه اقول لك ان ما تحطش اي حاجه بارير قدامك وانت جاي بتحط اهدافك. يعني ما تحطش ان سنك كبير، ما تحطش ان انت عندك ظروف معينه، ما تحطش ان انت مثلا حتى يعني لا قدر الله يعني ان انت يكون عندك اعاقه معينه، يكون اي ظروف اي حاجة عندك ما تحطهاش ان هي تبقى عائق ليك. فكر في النجاح اكتر، يعني فكر ان انت ازاي توصل للهدف اكتر ما تفكر في الظروف. يعني انت لو بصيت لمعظم الناس اللي بينجحوا على فكرة كانت ظروفهم وحشة. انت لو ظروفك كويسة، لو انت بتصحى من النوم الصبح عندك كل حاجة متوفرة، بتحلم بأي حاجة بتيجي، ايه الهدف بقى؟ ايه مغزى الحياة؟ ما انا كل حاجة بتيجي في دماغي بتجيلي على طول. ايه المتعه في كده؟ اللي انا لو ما بتعبش على حاجه وبحس بيها وبحس بألم عشان احصل عليها مش بيبقى لها طعم. هو ده اللي انا عايزه اوصله لك في الحلقه. يعني ان انت طعم النجاح ده هو بدايته الفشل، بجد بدايته الفشل. يعني مش بتحس بطعم اي حاجه حلوه غير لما تبقى تعبت في خطواتها قوي. واللي عايزة أقوله لك كمان، يمكن أنا افتتحت الحلقة بالكلام على مباراة مصر. يعني أنت شفت الناس وهي وقت كانوا بيتفرجوا على المباراة وكانوا زعلانين قد إيه، وكان حاسين بالظلم قد إيه، والناس نفسها اللي كانت بتلعب حسوا إن هم فشلة وإن هم خلاص وبلوجد وكرهوا اليوم كله اللي هم والمجهود اللي كأنه راح على الفاضي خالص في آخر ربع ساعة. ولكن سبحان الله ان ربنا بيحبب الناس فيهم وحبب الناس فيهم اكتر. طبعا احنا عندنا كرة القدم هنا هي اللعبة الشعبية الاولى في مصر يمكن وفي الوطن العربي كله، والمنتخب المصري له شعبية ما شاء الله في على العالم، على مستوى العالم، مش بس في مصر، لا هتلاقي في دول الخليج وفي دول أوروبية وفي حتى في امريكا الشمالية والجنوبية، في كل حتة هتلاقي في ناس بتحب طبعا من اللاعب الكبير محمد صلاح ونجوميته، وازاي ان هو اثبت ان هو شخصيه محترمه والناس بتحبه. زي ما انا قلت لك انا بعيده عن الكوره خالص، ولكن بقرا عليه شويه حاجات لطيفه وعلى المنتخب. فاللي حصل بقى في المباراه، رغم ان هو فشلهم بس هم رجعوا. لو الناس كانت بتحبهم مثلا قد مره بقوا بيحبوهم مليون مره، وقد ايه كان استقبالهم حار في المطار، وقد ايه ان هم حسوا ان هم لا دول تعبوا وحسوا ان هم اتظلموا وعملوا لهم سبورت كبير. والناس حتى الى يومنا هذا حتى انا هو عامله عليهم حلقه وبتكلم وقد ايه انا فرحانه بيهم وفخوره بيهم وحاسه ان هو لا ده ما كانش فشل، ده اثبتوا للعالم ان هم باحترامهم وان هو بلعبهم كويس وان هم ناس اشتغلوا على نفسهم حتى وصلوا للدور ده في مباريات كاس العالم، وقدروا ان هم يكسبوا تعاطف او يكتسبوا تعاطف ملايين على مستوى العالم مش في مصر بس. فده اللي انا عايزه اقوله لك، ان انت الناس للاسف هي مش بتشوف قد ايه انت بتتعب وقد ايه لما انت بتفشل وهو يقول لك كلمه تحبطك اكتر قد ايه هو بيحطمك. يعني المفروض ان انت لما حتى بتلاقي حد بيحاول انت بتشجعه، حتى المحاوله دي ما كانتش الطف حاجه. يعني لو مثلا واحد جرافيك ديزاينر ولسه خالص بيجنر يعني فلسه بيعمل ديزاينز، فالحاجات عنده الالوان لسه يعني ما عندوش تغذيه بصريه قد كده لان لسه بيجرب يعني. فانت مش لو انت مثلا مديره في شغل او لو انت حد مثلا زميله وبتشوف شغله، ما ينفعش ان انت تديله نيجاتيف كده في وشه على طول، ايه القرف ده، ايه الالوان، لا ما ينفعش خالص. يعني فكرني بالفيلم بتاع عمر الشريف لما الكريبسوزات واحنا العيله الواحده اللي بتعمله في مصر وحاجات كده، فاللي هو لما قال لها ايه القرف ده لما ياكل، فنفس الكونسبت كده. فانت لما بتيجي قايل لحد بطريقه هو بس حاول تقول له ان هو مثلا ان دي ممكن تبقى احسن شويه، ان انت لو حطيت اللون ده على اللون ده افضل شويه، انت ممكن تقرا في الحته دي فهيحصل لك فيها انهانسمنت في النولج، او اللي انت هترفع المعرفه في الجزء ده لو قريت مثلا الكتاب ده تنصحه يعني لوجه الله.
فلازم ان احنا نبقى عندنا كده بيئة بتشجع حتى الفشل، يعني تشجع اللي انت تحاول، تشجع اللي انت انا عايزه اوصل لهدفي فبعمل خطوات. وده الكونسبت اللي انا يعني عاملاه في البودكاست، ويمكن اخدت الاسم من الكونسبت ده، اللي هي خطوه واثر. يعني كل ما بتعمل خطوه اكيد اكيد ان شاء الله ان شاء الله هتسيب بيها اثر، وان شاء الله يبقى اثر كويس. واتمنى لو حلقة النهاردة لمست جزء جواك ابعتها لشخص يمكن يكون محتاج يسمع النهاردة ان الحياة لسه فيها فرص كتير كمان، وان مش كل هزيمة معناها فشل. واشوفكم في حلقة جديدة مع بودكاست خطوة وأثر.